السلام عليكم المشاهدين والمشاهدات العزاز، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. غنبدا معكم الفيديو ديالي بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. غنشارك معكم نهار ثاني العيد كيفاش كيدوز عندنا. عندي هنايا لحمه الراس، ضروري كنطيبوا لحمه الراس نهار ثاني العيد. عندي الكرعين دايرهم في كوكوت ولحمه الراس في كوكوت. كندير واحد الزلافه كبيرة وكندير فيها العطريه، كندير معلقه الابزار، معلقه السكنجبير، معلقه الخرقوم، نص معلقه ديال البابريكا والقزبر حبوب راه نسيتو عاد رشيتو من الفوق، راه كيبان لكم فوق الراس رشاه. وكندير واحد 4 الفصوص ديال الثومه وكنفرق ديك الزلافه، كنخوي شوية على الراس وشوية على الكرعين ونخليهم يتقلاو في ديك العطريه والملحه من طبيعة الحال. عاد كنضيف البصله، ضفت 5 البصلات، كنضيف النص على الراس والنص على الكرعين وكنخليها حتى كتذوب. كنضيف الحمص و la sauce وغنسد على الكرعين ونرجع عاوتاني على داك الراس ها هو تقلى. غنضيف عليه حتى هو البصله ونخليها حتى تذوب هانتوما. وغنضيف واحد المعلقة ديال القرفه صغيرة، يعني غندير النص هنا والنص هنا، معلقه ما عامراش. درت الربيع ومعدنوس والزبيب من طبيعة الحال راه مفزكاه في واحد الزلافه وخليته حدايا كنغسلو مزيان. دابا درت الحمص وغندير la sauce ونسد على هذا الراس حتى يطيب مزيان. هذاك الزبيب ما كنديرو حتى الاخير. دابا راه درت الزبيب وسديت عليه واحد شوية تصفرات عليه الكوكوط. دابا ها هو راه طاب، غنحطو هانتوما راه وجد. هذاك الكحوليه اللي كتبان لكم في الراس غير داك الحولي عندنا الراس ديالو كحل، هذاك الشيء علاش كتبان لكم ديك الكحوليه. هانتوما الراس ديالنا ها هو طاب، باقي العائلة مجموعة ما كنتفرقوا حتى نهار 3 ايام، عاد كل وحده كتهبط للدار ديالها. هانتوما تبارك الله راح كنحطو في 2 طباصل ما شاء الله. داك اللحم طاب يعني تملخ كما تنقولوا، وداك الحمص والزبيب تيجيو معلكين مع داك لحم الراس. بالنسبة للزيت راه كندير 2 معلقات ديال الزيت البلدية، ما كنديرش ليدام حيت الراس اصلا راه ميدم. المهم هاد الطريقة انا كتعجبني، وهاد الطريقة مفضلة عندي على اللحم مبخر، على الراس مبخر عفوا. يعني هكا هاد الطريقة كتاكلوا الراس وحتى الوليدات كيعجبهم الصراحة، تيجي رائع ما شاء الله صدقوني. المهم هذا هو الغديوه ديالنا، شاركتها معكم نهار ثاني العيد. جربوا الطريقة راه كتجي رائعة. كنحط اللحم الراس هو الاول وداك الزبيب والحمص، وعاد غنحط فوق منهم عاوتاني الكرعين، يعني فرقتهم على ودي حتى الكوكوت باش ما كتلصق ما والو. هانتوما حنا الراس ديال الحولي ديالنا راه كحل، واخا شوطناه وحكيناه مزيان بالزيكسه وداكشي باش كيتحيد ليه ديك الكحوليه، يعني الجلدة ديالو كحلة اصلا، ما عندنا ما نغيرو فيه. ايوا المهم هذه هي المريقه ديالنا. هانتوما تبارك الله وصلنا للبيره، كتجي رائعة ما شاء الله، كتجي غزاله. وهاد الطريقة كلشي كيبغيها صدقوني، جربوها وردوا عليا. دابا كنزل الغدا ديالي للضياف، يعني ماشي الضياف مالين الدار، كلشي حنايا مجموعين في بلاصة وحده، مغديين في بلاصة وحده ودايرين. هذه هي الطريقة ديالنا. واخا ما شاركتش معكم نهار ثاني العيد، يعني من الصباح حتى العشية، شاركت معكم غير الغدا وصافي. هانتوما تبارك الله نتمنى يعجبكم، والله الا كيجي رائع. واخا الصورة راه ما واضحاش اخوتي، والضوء الاضاءة ما كايناش، كتجي فيه واحد التعليقه راه لا علاقة مع الواقع. تشوفوه في كيفاش كتبان ديك المريقه وكيفاش ديك التعليقه، غزال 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 تبارك الله. ونتمنى لي ما تنسونيش من اللايكات وال partage الفيديو والاشتراك في القناة باش يوصلكم الجديد فضلا وليس امرا. ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو البسيط واللي شهيتو تسمح ليا. وشكرا لكم على التعليقات الزوينة وعلى التشجيع ديالكم الدائم. هانتوما المريقه كيفاش كتجي، وما خصناش نخليو المرقه كثيرة. وشكرا لكم ومع السلامة، ونتمنى ينال اعجابكم هذا الفيديو. جربوا هذه الطريقة راه كتجي رائعة ما شاء الله.